بالكتب وبالذاكرة الجامعية بلشت الحرب اللبنانية ب 13 نيسان 75 مثل ما حكينا بالحلقة الماضية. بس في ناس تعتبر انه الحرب ما بلشت بنيسان 75، بلشت قبل. ليه؟ في كذا معايير لازم ناخذهم بعين الاعتبار: اقتصادية، سياسية، أمنية وإقليمية. أول شيء كان في أزمة بالنظام الاقتصادي اللي كان كتير معتمد على القطاع الخدماتي. بالستينات صار في ارتفاع بالطبقات الوسطى مع رجوع المغتربين مرتاحين ماديا، يلي أدى لتضخم مالي بالبلد. بنفس الوقت الهجرة الريفية كانت قوية، قطع الإنتاج الزراعي من 20% من الناتج المحلي بال 48 ل 8% بال 75. هالهجرة الريفية من ميلة وتعميم الخدمات المصرفية على كل المناطق من ميلة أخرى أدوا لمشاكل مديونية عند المزارعين وبالطبقات الشعبية. الرأسمالية قويت بالبلد من وراء السرية المصرفية وهروب رؤوس الأموال من بلدان المنطقة الاشتراكية مثل سوريا والعراق. وكمان أدت هالرأسمالية لمشاكل بالنظام الاقتصادي، وتأثيرها بين بحزام من الفقر حوالي بيروت من برج حمود ونبعة لبرج براجني والغبيري. وبينوا المشاكل أيضا بقطاع الصناعي مع تحركات اجتماعية بالسبعينات. بلش مع الإضراب المشهور من قبل موظفين مصنع غندور ب 72 وين فقدوا موظفين حياتهم. في أيضا إضراب مزارعين التنبك ضد الرجيب بجنوب، بين 80 و 100 ألف شخص ظاهروا بالنبطية ب 22 كانون الثاني 73. المعلمين كمان طالبوا بحق الإضراب وبزودة، وأكثر من 200 منهم انصرفوا من وظيفتهم. باختصار كانت الطبقات الوسطى والشعبية تعاني من الوضع الاقتصادي، والأزمات الاقتصادية أحسن وقت للتطرف. بنفس الوقت كان عم بيتدهور الوضع السياسي والأمني، وإحدى الأسباب كان الوجود الفلسطيني المسلح بالبلد. بعد ال 67 وحرب الست أيام فهموا الفلسطينية وخاصة ياسر عرفات أنه تحرير فلسطين ما رح يجي إلا من الفلسطينية، ولا مصر ولا سوريا ولا أي دولة عربية رح تحرر الأرض. فبدأوا عمليات الكوماندو ضد إسرائيل من لبنان ومن الأردن. كانت إسرائيل ترد على لبنان ويتأثروا اللبنانية بشكل مباشر. بآخر 68 غارات إسرائيلية دمرت تقريبا كل أسطورة خطوات الشرق الأوسط الميدل إيست إيرلاينز من دون ما الجيش اللبناني يقدر يعمل شيء. بال 69 توسع الوجود الفلسطيني وبلشت ترتفع الأصوات خاصة من الأحزاب المسيحية ضد الفتح الهندي اللي كان عم بينتشر بجنوب وكان ينتهك سيادة الدولة. وجود المسلح الفلسطيني قسم الشعب اللبناني من ميلة يلي كانوا يوقفوا مع الجيش اللبناني ضد الفلسطيني ويعتبروا انه ما فيهم يخلوا الاجانب يجروا البلد على حرب، من ميلة تانية يلي كانوا يوقفوا مع الفلسطينية بمعركتهم ضد اسرائيل لتحرير فلسطين، وكانوا يطالبوا بتعاون بين لبنان وحركة تحرير فلسطين. بتشرين الثاني 69 اتفاق القاهرة أعطى شرعية للوجود الفلسطيني المسلح، وكان لازم يأسس تعاون بين الأركان اللبنانية والأركان الفلسطينية. بعد أيلول الأسود بالسبعين بالأردن، وقت انطردوا الفصائل الفلسطينية من الأردن وإجوا أكترياتهم على لبنان، زادت العمليات الفدائية من لبنان على إسرائيل. وكل ما يكتروا عمليات الفدائيين كل ما يكتروا الهجمات الإسرائيلية. كانوا كمان يتهموا الإسرائيلية على لبنان إذا صار في اعتداءات عليهم بأوروبا، مثل عمليات ميونخ بالألعاب الأولمبية ب 72. الفريق المعارض لاتفاق القاهرة تسلح، خاصة الأحزاب المسيحية مثل الكتائب والأحرار والتنظيم وحراس الأرز. وصار في اشتباكات مسلحة بين الطرفين، مثل بكحالة بآذار 70 أو خطف بشير جميل ابن رئيس الكتائب على حاجز فلسطيني بالدكوانة حد مخيم تل الزعتر. غير انه هالوضع الامني والسياسي الداخلي كان عم يتدهور، وانه الفريقين اللبنانيين عم يختلفوا بشكل جذري، كان في تطورات اقليميه مفصليين: حرب الكيبور او حرب تشرين 73 بين سوريا ومصر من ميله واسرائيل من ميله تانية، والصدمه النفطيه بوقتها رسموا خط على الرمل. وبلشت مصر تحضر نفسها للسلام مع اسرائيل. كان كمان الجولان وبعده تحت الاحتلال الاسرائيلي. كانت إسرائيل عايزة تحمي حدود واحدة بعد حدودها مع لبنان. مشان هيك كبت كل تقل العسكري الدبلوماسي والمخابراتي للقضاء على حركة تحرير فلسطين وغيرها من المنظمات اللي كانت تشن هجماتها من لبنان. ففينا نختصر تفسير بدء الحرب اللبنانية باستشهاد مقطع من كتاب نادين بيكودو يلي بتقول فيه: البلد يلي واقع بحرب بنهار أحد من شهر نيسان 75 ما كان بلد سلمي ومزدهر، بس كان بلد خاضع لضغوطات اجتماعية وسياسية. كان بلد مجروح من الغارات الإسرائيلية بجنوب ومعدوم من قبل جيرانه القوية.
ما كانت جنة تعايش طائفي وقعت بمذابح طائفية متوحشة مشجعة من الخارج، بل بلد كان عم بيفتش على هويته محله مع قوة سياسية مدعومة من الطوائف عم بيتخانقوا على هيمنة باسم لبنانهم.